السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية على شكل النجمة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. قطعتنا اللي بنشتغلها سواء مفرش او بطانية او شال مستطيل او كوفية او اي حاجة طبعا حابين نشغلها بوحدتنا. بتتكون من لونين، لون بيكون قاعدة المفرش كله او قاعدة القطعة كلها، واللون التاني بيكون لون النجمة. تقدري طبعا ان انت تشتغليه باي لونين انت حباهم. طيب ممكن نغير يا رندا في الوان النجمة؟ ممكن نغير في الوان النجمة على شرط يكون اللون الاخير اللي هو طبعا قاعدة المفرش او قاعدة الشغل عندك تكون هي اللي ثابته عندك، سواء ابيض او اسود او اوف وايت او اصفر او اي لون انت حابه طبعا تكوني منه وحدتنا النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اكون دائره سحريه، بسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع هبتدي الف الخيط على ايديا وارجع للخلف واجي تاني للامام. بالشكل ده بيكون عندي الخيط مش هجيبه جنب بعض، لا اجيبه عكس بعض بشكل حرف الاكس، ومن نفس المكان هرجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط واحدة واحدة من على ايديا، واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف خيط البداية بحافظ عليه يقفل لي الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. طيب نقدر نشتغل داخل الدائرة السحرية دلوقتي؟ لا طبعا، لازم نقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط واخرج منها زي ما احنا شايفين. في البداية ببتدي اكون كمان سلسلة، وهعتبر السلسلتين دول اللي انا قفلت بيها واللي بعدها مجرد سلاسل ارتفاع، مش هعتبرهم عندي من العدد. دائره واسعه شويه، شد خيط البدايه، ضيقي مركز او سنتر الدائره زي ما انت عاوزه، وسط الدائره زي ما انت حابه. هبتدي داخل الدائره دي ببتدي اشتغل 18 غرزه عمود بلفه. ازاي بشتغل غرزه العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف لفه واحده وجاي من اسمه ان الف الخيط على الابره مره واحده. اصبح معايا الحلقه الاساسيه واللفه اللي لفتها بقوا 2. هدخل داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده عندي 1 2 3، وبكرر لغاية ما بوصل ل 18 غرزة عمود بلفة. في نهاية الراوند هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين نبتدي نعد مع بعض. بسم الله، 1 2 3 4، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. معايا 18 عمود. في النهاية خلاص خيط البداية ببتدي أشده، بقفل منتصف أو سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده ببتدي في أول غرزة اشتغلتها سلسلتين ماليش علاقة بيهم. أول عمود اشتغلته بدخل تحت حرف الفي ومعايا خيط البداية، اسحب الخيط واخرج من تحته، من تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره بغرزه منزلقه. هبتدي اكون النجمه معايا دلوقتي. هبتدي ارتفع سلسله واحده بس، وداخل نفس الفراغ الاول هشغل غرزه حشو. بعتبر ده بدايه السطر عندي. هشتغل 7 سلسله. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب اخر سلسله رقم 7 وبعتبرها ارتفاع غرزه حشو، واروح لرقم 2. يعني هعتبر الرقم 7 دي رقم 1 وهنزل لرقم 2 اشغل غرزه حشو. ازاي بشغلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسيب بقى السلسله الاولى واروح لرقم 2 في الحلقه الخلفيه الباك لوب، بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين، هلف خيط واخرج منه. بعد كده الغرزه اللي جايه بشتغل فيها غرزه نصف عمود هاف دبل كروشيه، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين. هدخل في الباك لوب الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف خيط واخرج منهم التلاتة. عمود بلفه عمود بلفه في الفراغين اللي جايين، 1 دبل كروشيه 1 دبل كروشيه. الفراغين اللي جايين هيكونوا اخر فراغين عندي. بشتغل 2 عمود بلفه تريبل كروشيه، بلف الخيط 1 2، بقى معايا 3 حلقات، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، 4 حلقات على الابره، الف الخيط واخرج من 2، بقوا 3، الف الخيط واخرج من 2، بقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كمان عمود ب2 لفه في الفراغ اللي بعده، بالشكل ده زي ما احنا شايفين.
طيب كده خلاص انا شغلت ايه حشو نصف عمود، 2 عمود بلفه، 2 عمود ب2 لفه. وكنت طبعا بادئه هنا بغرزه حشو. هسيب مكان الحشو بعد منها بسيب 1 2 فراغ، وفي الفراغ رقم 3 بنزل واعمل غرزه حشو بالشكل ده. كونت ضلع من ضلوع النجمه زي ما احنا ايه شايفين. ارجع تاني بكرر نفس اللي عملته هنا. بعد الحشو برتفع 7 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب اول غرزة، وفي تاني غرزة بشتغل حشو نصف عمود في الفراغ اللي بعده، 2 عمود بلفة في ال2 فراغ اللي جايين، 1 واللي بعده كمان 1 عمود بلفة، 2 عمود ب2 لفة في اخر 2 فراغ موجودين عندي، 1 عمود ب2 لفة، كمان عمود ب2 لفة في الفراغ اللي بعده، وببتدي بعد كده بقى ايه هسيب غرزة الحشو وأعد من بعدها 1 2، وفي الفراغ رقم 3 بدخل معايا خيط البداية لو بخفيه. لو خلاص مش محتاجة اسحبه عشان ما يضايقنيش، هبتدي بقى ايه هسيبه في الفراغ ده وفي المكان ده زي ما هو، وبإبرة التنظيف هنضفه ايه في ظهر الشغل. وبعمل هنا في الفراغ رقم 3 غرزة حشو. ارجع ارتفع 7 سلسلة واكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية النجمة بتاعتي. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده كونت 1 2 3 4 5 الضلع رقم 6 من النجمة. في نهاية شغلي طبعا بسيب 2 فراغ وبروح لرقم 3 بقفل بغرزة حشو. هنا طبعا بما اننا ارتفعنا غرزة الحشو واشتغلناها في بداية السطر، فبروح فوقيها هي ادخل تحت حرف الفي وبقفل بغرزة منزلق بالشكل ده. هسحب بقى ايه الخيط بتاعي واسحب 10 سنتي منه، وبعد كده ابتدي اقص، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الشغل ايه داخل النجمة من الخلف. طيب دلوقتي هبتدي اكون بقى الشكل السداسي للنجمة بتاعتي. هجيب الخيط عندي ومن اي مكان من عندي هنا هبتدي اقفل عقدة بداية، وهروح لاي ضلع من ضلوع النجمة زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. انا عندي هنا بصوا يا بنات غرزة الحشو اهي، هنزل ادخل فوقيها. انا معايا حلقة على الابرة وبدخل فوق غرزة الحشو، بنزل تحت حرف الفي كامل، هخلي معايا خيط البداية هنا، هسحب الخيط وهخرج من تحتها. معانا كده على الابرة حلقتين، هلف خيط واخرج منهم كده بكون اشتغلت غرزة حشو. ده كده في الفراغ الاول. الفراغ اللي بعده بشتغل نصف عمود، الفراغ اللي بعده عمود بلفة واحدة، الفراغ اللي بعده عمود ب2 لفة كامل لغاية الاخر. وهتعرفوا يعني ايه بقول كامل لغاية الاخر، يعني هتعرفوا سبب الكلمة دي ايه. العمودين اللي جايين والعمودين اللي بعدهم في الجهة التانية في الضلع التاني ده هبتدي اشتغلهم مع بعض كأني بشتغل غرزة كلاستر. طيب ازاي يا رندا هنشتغلهم؟ 1 2 لفة لانه عمود ب2 لفة، وبدخل فراغي اهو، اسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2. اخر حلقة طبعا دي الاساسية ودي الحلقة الاخيرة من العمود ده هخليها على الابرة. تاني هرجع الف الخيط مرتين واروح للعمود اللي بعده، هسحب الخيط وهخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره. يبقى انا خدت العمودين ب2 لفه معايا هنا عندي على الابره، والحلقه الاساسيه موجوده هنا. طيب المكان بتاع غرزه الحشو انا بتجاهله، ماليش علاقه بيه خالص، مش بشتغل فيه خالص يا بنات. تمام، هنروح نشتغل فين على طول؟ على العمودين اللي ب2 لفه في الجهه التانية. انا لسه طبعا عندي الحلقات على الابره، بلف الخيط مرتين واروح عندي هنا ده هو اول عمود ب2 لفه. انا هنا بنزل بشتغل بقى في الجهة دي، هتلاقوها القاعدة اللي انا اشتغلت على السلاسل. طبعا انا عندي هنا الضلعين الباقيين من السلاسل. تمام، هدخل هسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، والتالتة معايا على الابرة كاخر مرة اللي هي العمود رقم 4 اللي هو تاني عمود عندي في الجهة دي ب2 لفة. بكرر بيبقى معايا ايه على الابرة الحلقة الاساسية اللي كانت موجودة عندي، وواحد 2 3 4 اللي هم عمودين من الجهة دي في الضلع ده، وعمودين في الضلع ده اللي هم العمودين ب2 لفة وعمودين ب2 لفة، باخدهم كلهم مع بعض في لفة واحدة، حلقة واحدة زي ما احنا شايفين. زي ما احنا شايفين هتبصوا تلاقوا ان مستوى الخط عندي هنا واحد. هرجع تاني عمود واحد
باتنين لفة بس كامل بقى مع نفسه كده لوحده. عمود بلفة واحدة واحد، نصف عمود، غرزة حشو. هتلاقوها ايه عندي هنا مكان غرزة الحشو، وبعد كده بعمل منزلقة في الفراغ اللي هو في المنتصف هنا ما بينهم، غرزة منزلقة، وابتدي اشتغل في الفراغ ده تاني. ارجع هنا اهو بعد ما مشيت بمنزلقة بارتفاع، من غير عفوا بدون ارتفاع، بشتغل غرزة حشو اهو يا بنات. بصوا، ارجع نصف عمود، عمود بلفة واحدة، عمود باتنين لفة. وقبل ما اكرر الجهة دي طبعا بوريكم، بصوا بقى شكل النجمة اصبح معايا ايه. خلاص كده انا كونت جانب من جوانب ايه، من جوانب الشكل السداسي بتاعي. المكان دوت احنا قفلناه زي ما احنا شايفين، خلاص اشتغلنا فيه غرز. وكانت الغرز طبعا باطوال الغرز، حشو نصف عمود، عمود بلفة، عمود باتنين لفة، وهكذا زي ما احنا شايفين. احنا ابتدينا نشتغل داخل الفراغات اللي هي السبعات دي اللي ايه بتتكون حوالين اضلاع النجمة. طيب المرحلة اللي جاية هكررها معاكم مرة كمان عشان خاطر بس تكون ثابتة واضحة معانا. بلف الخيط مرتين على الابرة، معايا حلقة اساسية ولفيت مرتين، بدخل فراغي اللي فوق العمود باتنين لفة الاول، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، لفيت الخيط وخرجت من حلقتين وخليت الحلقة الاخيرة. بكرر الف الخيط مرتين، ادخل في الفراغ الاخير اللي هو العمود الاخير باتنين لفة في الضلع ده، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. طيب خلصت الجهه دي، محتاجه اروح للجهه التانية، بلف الخيط مرتين واكمل. هروح لاول غرزه عندي اهي، الاضلاع بتاعتها الاتنين اهو. بص انا اشتغلت على الحلقه الايه الخلفيه، هنا الحلقتين الاماميه مع المطب اللي في الخلف. بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. رابع عمود باتنين لفه، بكمل بنفس الطريقة. اصبح معايا واحد اتنين تلاتة اربع حلقات للاربع اعمدة باتنين لفة اللي في المنتصف هنا، والحلقة الاساسية الف الخيط واخرج من الخمس حلقات مع بعض. ارجع اكرر عمود باتنين لفة واحد، عمود بلفة واحدة، نصف عمود، غرزة حشو. بسم الله الرحمن الرحيم. في المكان في المنتصف هنا قبل ما اشتغل غرزة الحشو بشغل غرزة منزلقة، وارجع اشغل غرزة حشو، وبكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية الوحدة السداسية بنفس الطريقة. هكمل بقى بقية السطر بتاعي وارجع لكم نشوفها مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص بيكون اكتمل الشكل السداسي، وقفلنا كل الفراغات اللي حوالين النجمة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. قد ايه وحدة جميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. بروح بعد ما خلصت اخر غرزة حشو لأول غرزة حشو اشتغلتها، وبقفل بغرزة منزلقة. طيب بنفس الطريقة ببتدي اشتغل كل الوحدات اللي بشغلها، وفي اخر سطر ببتدي اشتغل وببتدي اشبك الوحدات بتاعتي، او ان انا بشبك بالخيط والابرة، ودي طريقتها موجودة عندنا في فيديو على القناة، او كمان بشبك بغرزة المنزلقة وبرضك طريقتها موجودة عندنا على القناة. طيب تعالوا نشوف لو حبيت ان انا طبعا انا لو شبكت الوحدات هتبصوا تلاقوا ان هيكون عندي فراغات اللي هي بتكون الجزء طبعا الايه النص اللي هو بيكون ما بين كل واحدة وواحدة. طيب ازاي يا رندا نبتدي نشتغل نصف القطعة دي؟ يعني ازاي اشتغل نصف النجمة دي كده اهو بالشكل ده؟ ازاي اشتغل القطعة دي بحيث ان انا في النهاية خالص الشكل عندي سواء بعمل شال او بطانية او مفرش سرير او كارديجان او اي حاجة انا حابة اشتغلها، اعمل نصف القطعة. تعالوا نشوف مع بعض. انا بشتغل بس بالوان مختلفه، لكن كل القطع اللي بتشتغلوها بتكون بنفس اللونين اللي انتوا شغالينهم. لو حابين بس تغيير في الالوان هتكون الوان النجوم بس هي اللي مختلفه، لكن القاعده هتكون لون واحد. هبتدي اكون دائره سحريه، وداخل الدائره ببتدي اشتغل 11 غرزه عمود بلفه. انا كده عندي سلسلتين دول بعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، وبعد كده هبتدي اشتغل واحد اتنين تلاتة لغايه ما اوصل 11 غرزه عمود بلفه. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين انا معايا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة 11. في نهاية السطر طبعا خيط البداية بشده بقفل
منتصف الدائرة. المرة دي طبعا الدائرة انا مش هقفلها بمنزلقة بقى خلاص، لان انا كده عندي يعتبر انا كده وصلت لنهاية السطر عندي. انا عايزاها مفتوحة كده مفروضة لان هي نصف قطعة. هرتفع سلسلة واحدة بس والف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. هاتي خيط البداية معاكي في الجهة دي اهو، مفيش مشكلة. اول فراغ بدخل اشغل فوقيه غرزة حشو، وبعد كده ارتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. تعالوا بقى ناخد بالنا من اول 7 سلاسل واخر 7 سلاسل اللي في المنتصف كلهم بنفس الطريقة اللي اشتغلناها داخل النجمة الاولى الاساسية بتاعتنا. هسيب سلسلة واروح للسلسلة اللي بعدها رقم 2 اشغل غرزة منزلقة سليب ستيتش، منزلقة اللي بعدها غرزة حشو سنجل كروشيه، اللي بعدها نصف عمود هاف دبل كروشيه، واللي بعدها هاف دبل كروشيه نصف عمود، واللي بعدها عمود بلفة. يبقى كده عندي اشتغلت منزلقة حشو حشو نصف عمود نصف عمود. وبعد كده اشتغلنا كده كام غرزة؟ سبت واحدة، اتنين اشتغلت فيها منزلقة، تلاتة اشتغلنا فيها غرزة حشو، أربعة، خمسة، ستة فيها عمود بلفة، وسبعة بردك عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي بقى دي الغرزة اللي انا اشتغلتها الاولى، بعد واحد اتنين بسيبهم واروح لرقم تلاتة وبعمل غرزة حشو. وفي اخر النجمة يا بنات نفس السبعة الاخيرة بتكون بنفس الترتيب دوت. بشتغل بسيب سلسلة وبشتغل في رقم اتنين منزلقة، وبعد كده حشو نصف عمود نصف عمود عمود عمود، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة. هنا بقى هبتدي اشتغل زي النجمة الاساسية بتاعتي، بسيب غرزة وبروح للتانية اشتغل حشو نصف عمود عمود بلفة عمود بلفة عمود باتنين لفة عمود باتنين لفة. ركزوا يا بنات معايا وناخد بالنا، راجعوا حتى كمان الفيديو، رجعوا الفيديو اتفرجوا على الجزء دوت، شوفوا الضلع الاول من النجمة شكله ايه والضلوع التانية هتكون شكلها ايه. الاول والاخير بنفس طريقة الضلع اللي احنا اشتغلناه مع بعض دلوقتي. الاضلاع اللي بتكون في المنتصف بتكون زي ما احنا شايفين كده. بعد ما خلصت اخر عمود باتنين لفة، دي المكان اللي كان فيه الحشو بسيبه، بسيب بعد منه فراغين واروح اشتغل غرزة حشو كمان. واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة، بكرر زي دي بالظبط وارجع لكم تاني زي ما احنا شايفين. بعد ما خلاص خلصت عاوزه اقول لكم على حاجه، بس الجزء الاول دوت عفوا سامحوني، احنا بنسيب فراغ واحد بس واروح في رقم اتنين بعمل غرزه حشو، وبردك في النهايه بسيب فراغ واحد وبعد كده بعمل غرزه الحشو الاخير. انا هنا في الحشو دي هبتدي ارتفع واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة، هسيب سلسله وفي التانية بعمل منزلقه، اروح في اللي بعدها غرزة حشو نصف عمود نصف عمود عمود بلفة واحدة عمود بلفة واحدة. النهاية تالت سلسلة ارتفاع عندي هنا واحد اتنين تلاتة، او اول عمود عندي عفوا بعمل فيه غرزة منزلقة او بشغل فيه غرزة حشو، ايهما تفضلين. خليها حشو بقى زي ما ابتدينا حشو ختمنا غرزة حشو زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي خلاص الخيط دوت انا مش بشتغل بيه، وببتدي زي ما انا اشتغلت الجزء ده طبعا في النجمة ببتدي اشتغل هنا بردك بنفس الطريقة. طيب عاوزة اقول لكم على حاجة، في امكاننا نخلي السطر دوت هو السطر الاخير من النجمة، وممكن نشتغل كمان سطرين عليه بحيث ان شكل طبعا النجمة بتاعنا يكون اكبر وشكله افضل. طيب تعالوا نشوف هنشتغل ازاي لو احنا حابين نشتغل سطرين كمان على السطر اللي هو باللون الاصفر ده. هنمسك الخيط بتاعنا بسم الله الرحمن الرحيم. انا برجع طبعا السلسله دي لان انا مجرد دي كنت بسحب بيها الخيط. انا هنا واقفه فوق اول غرزه حشو عندي، هرتفع سلسلتين واحد اتنين، وفي اول فراغ هبتدي اشتغل عمود بلفه كده واحد، اللي بعده كمان عمود اتنين بسم الله الرحمن الرحيم، اللي بعده عمود يبقى تلاتة. عندي كده هنشتغل كام عمود بلفة؟ هشتغل 4 غرزة عمود بلفة، ده رقم 4. طيب يا رندا الغرزة اللي في المنتصف دي اللي كان فيها 4 غرز مع بعض هشتغل فوقيها غرزة عمود باتنين لف.
وارجع اكرر 4 عمود بلفة واحدة، 1 2 3 4. عندي هنا مكان غرزة المنزلقة اللي في المنتصف دي بشتغل فيها 3 عمود في نفس الفراغ، 1 كمان مرة، 2 كمان مرة، 3. وارجع اكرر 4 عمود بلفة واحدة، 1 2 3 4. والعمود اللي هو فيه 4 عمود مع بعض من تحت بشتغل فوقيه عمود ب2 لفة، وارجع اكرر 4 عمود، 1 2 3 4. وعندي فوق المنزلقة 3 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3 فوق غرزة المنزلقة. وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، هكمل وارجع لكم. ونبتدي كمان بعد ما نخلص السطرين باللون الاصفر اللي هو هنعملهم لو حابين نكبر شكل النجمة او شكل السداسي بتاعنا، وارجع لكم نكمل السطر ده والسطرين اللي في الاخر بردك ونبتدي نشبك مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر هنقفله مع بعض ونبتدي السطر الجديد. وهنا اشتغلت زي ما احنا اشتغلنا هنا بالظبط، قفلت الجزء الداخلي واشتغلت السطرين. بس هيكون في اختلاف عندي هنا يا بنات ما بين طبعا الجزء ده نص وهنا جزء كامل، ان في اول غرزة بشتغل غرزتين وفي اخر غرزة بشتغل غرزتين من الاعمدة، وبشتغل بشكل طبيعي على بقية الغرز زي ما احنا اشتغلنا هنا بالظبط. ارجع السطر اللي بعده ارتفع سلسلتين واشتغل غرزتين في اول عمود، وبعد كده بمشي لغاية الغرزة اللي في المنتصف بشتغل فيها 3 عمود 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 عمود، في المنتصف بشتغل 3 عمود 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 عمود، في اخر غرزة بشتغل غرزتين عمود بلفة. لكن كل الخطوات هي زي اللي احنا اشتغلناها هنا بالظبط. طيب في نهاية السطر احنا هنا طبعا اشتغلت الأعمدة الأربعة، بقالي هنا مكان المنزلقة بشتغل فيها 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، لأن دي الزاوية عندي 1 2 3. وطبعا السطر الأخير يا إما إنك تخلي السطر اللي هو بتجمعي فيه الأعمدة مع بعض هو الأخير، يا إما تخلي إيه السطر الأخير اللي هو بيكون بتشتغلي السطر ده والسطر اللي بعده اللي احنا هنشتغله ده هيكون هو الأخير بالنسبة لنا. بتبتدي تشبكي فيه الوحدات مع بعضها. بقفل بغرزة منزلقة وابتدي ارتفع 1 2 سلسلة، وهعتبرهم بس سلاسل ارتفاع، واشتغل فوق كل عمود عمود بلفة واحدة، كل الأعمدة بما فيهم حتى العمود ب2 لفة اللي كان تحت بشتغل بردك فوقيه عمود بلفة واحدة. كده اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انا بشتغل لغاية ما بوصل ل3 أعمدة اللي عندي في الزاوية. كده 9. باخد اول عمود من ال3 اللي في المنتصف مع بعض اشتغله لوحده، يبقى كده عندي 10. والعمود بقى اللي في المنتصف عفوا بشتغل فوقيه 3 عمود بلف، 1 2 كمان مرة 3. طيب كده اشتغلنا 10 قبل ما اشتغل ال3، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهنا في النهاية لما هاجي اشتغل انا عندي دول ال3 اللي مع بعض بشتغل اول عمود فيهم مع المجموعة دي، واخر عمود مع المجموعة دي. يعني بعد ما هخلص العمود اللي في المنتصف ده اشتغل عليه 3 عمود، والعمود الاخير بشتغل عمود واحد وبقفل بغرزة منزلقة فوق اول عمود بشتغل زي ما احنا شايفين. طيب تعالوا بقى نبتدي نشبك في وحدة تانية مقابلة لينا ونشوف طريقة التشبيك. طريقة الشغل عندي في السطر ده انا بشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما بوصل للعمود اللي في المنتصف ال3، بشتغل فيه 3 عمود بلفة في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين. تعالوا بقى انا لو ببتدي اشبك، تعالوا نبتدي نشبك من العمود اللي هو رقم 2. انا اشتغلت كده عمودين، هسحب بقى الحلقة بتاعته وهجيب الجزء اللي هشبك فيه بالشكل ده. انا عندي هنا العمود اللي في المنتصف اهو، زي ابتدي اسحب الحلقة دي من تحت هنا واروح اشتغل العمود رقم 3 هو في نفس الفراغ، اسحب الحلقة كده اروح للعمود ده اللي وراه على طول، اسحب الحلقة من تحته اروح اشتغل على العمود العادي بقى عمود، اسحب الحلقة بتاعتي واول عمود عندي اهو في الفراغ العادي. بصوا يا بنات، بعدين بنزل تحت حرف الفي للغرزة
اسحب الحلقة اللي انا اشتغلتها وسبتها لوحدها، وارجع اشتغل العمود اللي في الوحدة اللي انا بشتغلها. يعني اول وحدة دايما بشتغلها كاملة، والوحدة اللي انا بشتغلها الجديدة بتكون السطر الاخير هو اللي بقفل فيه. بنزل تحت حرف الفي للغرزة اللي مقابلة ليا، واسحب الخيط من تحتها بالشكل ده، اكمل غرزتي وهكذا. اما انك تشتغلي بالطريقة دي زي ما انت شايفة اهو بالشكل ده، وبتكون طبعا جاية بشكل ضفيرة شوية مطفورة على بعضها بالشكل ده. اكيد طبعا انك بتشتغلي كل السطور الاخيرة قاعدة المفرش او الشال كلها بلون واحد، هي النجوم بس اللي بتختلف معي. لكن انا حبيت نعمل ميكس من الالوان، بحيث بردك البنات بيحبوا طبعا يشوفوا ايه الوان ممكن تمشي مع بعضها بنفس الطريقة دي، او بتشبكي بطريقة غرزة المنزلقة او بطريقة الخيط والابرة. والطريقتين ليهم فيديوهات على القناة، حتى الطريقة دي كمان ليها فيديو خاص بيها بالتشبيك على القناة، لان احنا عندنا اكتر من 10 فيديوهات للتشبيك على القناة. اللي يحب يراجعها طبعا اتمنى ان هي تنول اعجابكم. اتمنى ان الفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. بكمل بقى الوحدة بتاعتي بنفس الطريقة، وبقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.